عمر فاروق كي يأتي إلى المنصة يخطب أمام حضراتكم حول الموضوع، ليتفضل مشكورا. الحمد لله الذي أنزل الكتاب على أفضل العرب والعجم، والصلاة والسلام على فصيح وبليغ وأديب ومنبع العلوم، لا سيما العلوم العربية الأدبية، وعلى من حظى حظوه من ذرياته وأزواجه وصحابته وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وقال الله تعالى وتبارك في كلامه المجيد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث، لأني عربي، والقرآن عربي، ولسان أهل الجنة عربي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رئيس الحفلة المبجل وأساتذتي العظام وإخواني الكرام، أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع: فضل العربية ومكانتها في الإسلام. يا طائفة الخير والإخلاص للأمة المسلمة، والله هذه شهادة تاريخية لا ترد وكلمة لا تنكر، أن هذه الأمة موسومة بالعربية، وذاك لأنها تنسب إلى النبي العربي الفصيح الأديب البليغ محمد صلى الله عليه وسلم، وتحدث بها نبينا عليه الصلاة والسلام وأصحابه رضي الله عنهم أجمعين. وجعل الله سبحانه وتعالى لغة القرآن الكريم ولغة أهل الجنة والنعيم، كما قال عليه الصلاة والسلام: أحب العرب لثلاث، لأني عربي، والقرآن عربي، ولسان أهل الجنة عربي. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما أنه قال: تعلموا العربية فإنها من دينكم. فإن من الواجب الإشارة إليه هو أن اللغة العربية لها دور ومكانة في نشر العلوم الإسلامية في أرجاء العالم. لذا أقول لكم: قلبوا صفحات تاريخكم الماضي وأمعنوا فيها النظر، وأقرؤوها بالصبر، يظهر لكم أن أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم قد شرقوا وغربوا وجابوا في الفيافي والفلاوات، وقطعوا السحاري والبراري، وارتحلوا من قرية إلى مدينة، وانتقلوا من مدينة إلى بلد، وجاهدوا في سبيل الله حق جهاده، فصبوا في سبيل الله كما صب عرقهم ودموعهم، ودفنوا على قمم الجبال وفي الوديان والسهول، وقد انتشرت قبورهم في مشارق الأرض ومغاربها، وأنبتوا أشجار الإسلام والإيمان في العالم كله. ولا يخفى عليكم أن أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم قد بلغوا الدين إلى الناس في مشارق الأرض ومغاربها، وأنهم قد نشروا اللغة العربية بين المسلمين عندما فتحوا البلاد والأمصار. مع ذلك أن الصحابة كانوا لا يعرفون اللغات الأخرى. ولكن هناك سؤال يتطرق الأذهان: لماذا صارت اليوم هذه اللغة المباركة أجنبية بين المسلمين، حتى بين العلماء والطلاب، على الرغم أنهم يدرسون ويدرسون الكتب العربية، ولكن قلما تجده يتحدث بها ويعتذ بها؟ فأين حبنا بالنبي العربي محمد صلى الله عليه وسلم ولغتي؟ هل تحدثنا بلغته؟ وهل علمناها تلاميذها وأولادنا وشبابنا؟ ليس هذا مجرد سؤال، بل هو تنبيه كبير لغفلتنا عن لغة القرآن الكريم ولغة نبينا عليه الصلاة والسلام. إلى متى ستستمر هذه الغفلة عن هذه اللغة المباركة؟ فبالله عليكم أنزلوا إلى ميدان العمل لتظهروا جوهركم. وأقول لكم بكل أدب واحترام: تعلموا بالعربية وعلموها الناس. ولا بد لنا أن نعيش حياتنا اليومية بلغة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فأنا لا أريد إطالة الكلام،
वक्तफ़ी बिस्सलाति वस्सलाम वाला नबीना अल मुख्तार फ़िल अनाम वस्सलाम।